نحن ان شاء الله باذن الله ناويين انه نرجع نظبط الحدائق ونركزها ونرممها مثل ما كانت ان شاء الله واحسن. كان فيها كان كثير ردم واكل الضربة، والحمد لله يعني بالعزيمه والاصرار كل شيء بيصير باذن الله. ونحن قررنا انه نرجعها ونظبطها مثل ما كانت واحسن ان شاء الله، وهلا عم نحاول انه نقيم الردم منها ونرجع نظبط الشجرات ونحط لهم دوائر حواليهم مشان الري، مشان السقيه، نرجع يعني نرجع نحييهم من اول وجديد ان شاء الله باذن الله.